السلام عليكم، معكم مدرسة تعليم السياقة Plein Permis. اليوم ان شاء الله جينا باش نجاوبكم على بزاف ديال les commentaires كيجيونا في les pages ديال les réseaux sociaux، سواء انستغرام سواء تيك توك سواء واتساب. ما كنقدروش نجاوبوا عليها كاملين نظرا للضغط ديالها. جينا نجاوبكم فيديو على جميع التساؤلات ديالكم. اول حاجة الناس كتسولنا بزاف على اش كنديروا حنايا في سيارة التعليم. كنديروا جميع انواع السياقه، يعني كنديروا permis camion، remorque، moteur، طوموبيل، ال car، يعني اي permis بغيتيه كنديروا فيهم السوايع كاملين. اللي بغى يدير ساعة في اي حاجة كنديروها. كنديروا كذلك الحصص اضافية بالليل، بالنهار، بالصباح، في اي وقيته بغيتي كذلك تنديروها. عندنا ثمن مزيان ديما، يعني راه فيديوهات ديالنا كيهضروا عليهم هنايا معروفين، الثمن ديالنا مزيان، كنخدموا مع اللي عنده واللي ما عندوش، جميع الفئات الاجتماعية. الله يخلينا مع الدراوش ديما. الثمنه عندنا جد مناسبة. بالنسبة للتوصيل كنا كنديروه، دابا ما كنديروش، يعني اللي بغى شي حويجه كيجي، الطوموبيلات هما كاينين لتحت. مسائل جوج الحوايج مهمة عندنا وما كايناش في المدرسة. عندنا مدربه خاصة بالنساء في الحديد الكبير، بالنسبة للنساء اللي بغاو يدوزوا ال permis وما بغاوش تعلمهم راجل في الحديد الكبير. اما بالنسبة للمدربه ديال النساء راه كاينه في طنجه كاملة، يعني عندنا وعند اي واحد. كاين الحديد الكبير ما كاينه في حتى شي بلاصة. كذلك قلنا كنديروا سوايع ديال الحديد الكبير، كذلك الناس اللي عندها تخوف من السياقه، دات ال permis ديالها وما كتسوقش الكاميو مزيان ولا ما كتسوقش ال remorque، كذلك كنديروا فيها الحصص الاضافية. ايوا تنظن هادشي اللي كاين. وشنو بغيتو اكثر من هادشي؟ مرحبا بكم.